اشنو هي دوره الحياة ديال الانسان الطبيعي؟ دوره الحياة انسان طبيعي هي انه يعيش شي شوية ديال الحوايج زوينين، يعيش شي شوية ديال الحوايج خايبين، يعيش شي شوية ديال الحوايج حزينين. حنا دابا كندويو على الانسان الطبيعي اللي normal، ولكن دابا غادي ندوزو لدوره حياة بيمو. بيمو سيداتي وسادتي عاش بزاف ديال المواقف حرجه، بزاف ديال المواقف حزينة، بزاف ديال المواقف حرجه، عاوتاني مواقف حرجه، عاوتاني ما كاينش شي نهار اللي ما دوزتوش بلا ما نتشوه الاخوان. ما عرفتش علاش، ولكن vraiment الصاد كانوا كيوقعوا لي بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش في هذا الفيديو هذا غادي نبارطاجي معكم بعض المواقف الحرجة اللي عشتها في حياتي. انا عارفه انه فوقاش ما كان شي موقف حرج راه كنقول لكم في الفيديو بطبيعة الحال، ولكن دابا حاولت نتفكر شي مواقف اللي كانوا وقعوا لي ولكن en même temps ما عاودتهم لكمش في الفيديو. الموقف الاول، واحد المرة كانوا دايرين نعم سيدي واحد l'événement، وهاد l'événement هادي كانت زعما ماشي شي حاجة زعما اللي top top top، ولكن كانوا فيها بزاف ديال الناس. اشنو كان بالضبط في هاد l'événement هادي؟ في هاد l'événement هادي حاولوا يشجعوا المواهب الصاعده، كانوا كيجيبوا شباب دراري كل واحد كيبريزونتي الموهبة ديالو في la scène، وبطبيعة الحال تازا وفاس والنواحي جالسة كتفرج، وانا بطبيعة الحال معاهم. طلعت الموهبة الاولى بنت كتغني مزيان، كلشي ناض كيصفق. طلعت الموهبة الثانية فلان كيدير شي تشقليبات ولا شي حاجة مزيان، كلشي ناض كيصفق. ولاحظت واحد اللعبة غريبة، زعما لاحظت بانه التصفاق كيتبدل من موهبة لموهبه. الا عجباتهم vraiment ديك الموهبة بزاف كيبان كلشي ناض كيصفق، الا ديك الموهبة كانت على قد الحال وداك الشيء وبنادم بغا غير يشجعها كيبان كتسمع شي شوية ديال التصفيقات. وانا بطبيعة الحال انا كنمشي ديما بديك المبدا ديال حتى شي واحد ما فاشل في هاد الدنيا هادي، حتى ديك اللي ما كيعرف يدير والو خاصنا نوقفوا معاه، خاصنا نعاونوه. donc انا كنت كنصفق بحرارة على اي واحد طلع. الموهبة الاولى طلعات كنصفق عليها مزيان، الموهبة الثانية طلعات حتى هي كنصفق عليها مزيان، الثالثة، الرابعة، الخامسة. الموهبة اللي غتطلع next هو واحد الدري كيجود القران. exactly داكشي اللي وقع. شي ربع ساعة والسيد كيقرا في القران وكيجود، عرفتي صوتو كان زوين، كلشي كان مزيان، حتى ديك السيد قال صدق الله العظيم. عرفتي راه نط كنصفق بكل حرارة حيت الدين ديالنا و vraiment خصنا نشجعوه بحال هادشي. نط كنصفق عرفتي حتى يدي ضروني. ولكن المشكلة هو انه نط غير بوحديتي اللي كنصفق في وسط 800 ولا 900 د البشر. نتوما يهود ما كتصفقوش هذاك اليهود. حسيت بواحد ال cringe، واحد ال cringe، وحتى شي واحد زعما ما قال لي جلاس اش كدير ولا شي. كل شي بقى كيشوف فيا بحال اللي قاتل شي واحد ولا بحال اللي ما عرفتش واقع في الدنيا. حتى من بعد الاخوان اكتشفت بانه واش مكروه ولا حرام ولا ما فهمش. مكروه يمكن انك تصفق على شي واحد من يسالي الجواد ديال القران. انا هادشي ما عرفوش، وانا بالك شايف باش عرفت المغرب فيها جوج ركعات الاولين جهريين والثالثة سرية، وتجي انت تقول لي لا راه حرام وانا ما عارفش هادشي، وانا كنعرف نصوم رمضان انا، حيت ساهل، حيت فيه كيقول لك ما تاكلش وما تشربش voilà، وتبقى تدخل معايا في ال détail. راه عقلي راه ما كيتحملش هادشي، راه عندي 24 ميجا في عقلي. غتزيد لي معلومة غادي نصدق ناسي على رمضان، تفكرني في رمضان نصدق ناسي على الصلاة ديال المغرب شحال فيها. انا هكا داير، انا هكا داير، انا هكا داير. حسيت بكل شيء كيشوف فيا وكيقول لي يا مسكينه هاد السيدة عاد دخل الاسلام. anyway من تما وليت فوقاش ما كنمشي لشي بلاصة soit عجبني داكشي soit ما عجبنيش، ما كنصفقش وما كنشجعش وما كندير حتى شي réaction، كنبقى جالس كي الصنم داير بحال هكا. الموقف الثاني سيداتي وسادتي، هذا الموقف هذا صراحة ماشي شي حارج بزاف حيت it could be worse. واحد النهار هكا كانت عندي واحد 40 درهم فالتها لي في جيبي، فارطه في الخش، مشيت عند ولد عمي قلت له عرفتي شنو، يلاه نمشيو نقصيو نضربو شي ساندويتش بالعقل. وديك ولد عمي حتى هو صدق عنده افكار، عنده افكار مشعه. قال لك اسيدي راه كنعرف واحد السناك يلاه حل جديد كيجيو له التيتيز بزاف. انا قلت ليه يا ولد العبد I'm in، زدت ديك 40 درهم اللي عندي في جيبي، لبست مزيان، تقاديت الرويحه، مشينا لديك ال snack. effectivement لقينا فيه شي شوية ديال التيتيز، pas mal كانوا شي شوية ديال التيتيز. انا ماشي من ديك النوع صراحة اللي نمشي هكا عند تيتيز السلام عجبتيني شي، لا انا اكتفي بالنظرات. ما عليناش ماشي هذا هو ال sujet ديالنا. كوموندينا نعم سيدي منو باش نبانو لاباس علينا. مشينا جلسنا في البلايصه ديالنا، كنا en face مع واحد جوج ساطات. شنو كتعني en face مع ديك جوج ساطات؟ كيعني خاصك تاكل باجمل طريقه كتعرف تاكل بها، خاصك ما دير حتى شي غلط هكا ولا هكا باش الله يعلم لا قدر الله تقدر تعجبهم. شكون عارف تقدر تعجبهم، تجي عندك تقول لك بغينا نجلسوا معاك، داكشي ديال الافلام، بغينا نجلسوا ناكلوا معاك، ومش ممكن. واخا هادشي عمرو يوقع في المغرب، ولكن ماشي مشكل. يلاه جلسنا ناكلو اكتشفت بانه ديك سناك ما دايرش ساشيات ديال المايونيز والموطارد وداكشي، داير ديك القرعة ديال البلاستيك. عرفتي ديك القرعة ديال البلاستيك اللي ما عرفتش كي دايرين. وانا واحد الانسان اللي كناكل فريت هو الاول، عاد كندوز للساندويتش، ما عرفتش علاش، ولكن انا هكا داير طرطق، و en même temps ما نقدرش ناكل فريت بلا مايونيز. هزيت ديك القرعة ديال المايونيز نعم سيدي، حليتها. درت ليها فحال هكا، ما نزل والو. عاوتاني درت ليها فحال هكا، ما نزل والو. وبطبيعة الحال هادشي كامل والتيتيز راه كيتفرج فينا، راه en face معانا. donc انا باش ما نبانش حمار وباش ما نبانش يدي فيها الشلل، بقيت كنتكي عليها شي شوية بالجهد وما كنبينش، ها كنبان زعما راه ما كنتكيش كاع عليها بالجهد. عرفتي تكيت عليها الساط مزيان وانا ندير ليها فحال هكا، وديك القرعة المايونيز الاخوان ما كانش مزيره مزيان، درت ليها فحال هكا ودرت ديك. كنت لابس واحد ال outfit كاملة كحلة، رجعت بها للدار كاملة بيضاء، كاملة بيض. وديك البنات عرفتي ديك الشيء اللي ضحكوا، راه يمكن في حياتهم ما غاديش يضحكوا بحال داك. وبطبيعة الحال المامين فقد الثقة ديالو في النفس ديالو واعتزل هادشي ديال البنات. voilà، انا هادشي ما معطيليش الصراحه. انا فوقاش ما كنبغي نبوسو كنعورو، ولكن في واحد الوقيته اكتشفت بانه معورو معورو ما عنديلاش اصلا نمشي نحاول نبوسو. كيقول لي شي واحد يلاه خرجوا نتلاقاو التيتيز، كنقول له شوف زهري وانا عارف، just go، الله يسخر لك. ولكن الحمد لله لقيت واحد السيدة اللي كتقبل لي على الهبال ديالي بطبيعة الحال، حنا عايشين الحمد لله دابا في سعادة. الموقف الثالث سيداتي وسادتي، العودة الى l'internat. الناس اللي كيكونوا دايرين l'internat ولا الحي الجامعي كيكون ضروري واحد ال bibliothèque صغيرة كتكون تما، باش لا بغيتي تقرا ولا تبريباري ولا شي حاجة كتمشي، المهم كتمشي ليها. وبطبيعة الحال المامين ديالكم كان ديما عاصر في ديك ال bibliothèque. واحد النهار كنت جالس في ال bibliothèque كنبريباري ما بيا ما عليا tranquille، حتى جات عندي واحد البنت ظريفة مسكينه زيف، هذه باينة فيها خاطيها vraiment، حتى السلام تحشم تقولها لها. جات عندي قالت لي خويا واش انت informaticien؟ قلت لها اييه انا informaticien. قلت لها لا خليك، واش ممكن تصاوب لي فيسبوك؟ زعما هي حشمت نسقلها حيت ما كانش عليها تسول السؤال الاول. قلت لها واخا ماشي مشكل نصاوب لك فيسبوك، واش عندك شي جيميل؟ واش عندك شي حاجه؟ ما عندها السيدة ما عندها شي حاجه، غير عايشه في هاد الدنيا. دخلت الجيميل صاوبت ليها جيميل وداك الشيء، ودابا غندخل نصاوب ليها فيسبوك. قبل ما نكملوا هاد القصه الحماسية ديالنا، خليني نبريزونتي لكم راسي في ديك الوقيته كيفاش كنت داير. انا واحد الانسان ديك الساعة اللي كنت عايش بوحدي وما عندي حتى شي واحد في حياتي لمدة طويله. donc بالعربية انا واحد الانسان اللي فقد الامل في الحياة الواقعيه، وليت كندوز ال virtuel. ها الفيسبوك ديالي صحابي وما كانوش فيه، ولكن الاخوان راه ما يمكنش كمية ال boobies الهائلة اللي كانت عندي في ديك الفيسبوك. راه فين ما كتبان لي شي وحده دايرة ها ها راه كندخل نتابونا عندها ولا نفولويها. المهم انا باغي نتفرج، انا باغي غير نشوف، او دير راسك انا fan ديالك. نرجعوا دابا للقصة ديالنا. البنت بطبيعة الحال جالسة حدايا كتشوف في ال PC حيت خاصها تشوف les informations ديالها، وانا طابيت facebook.com درت entrée، وبطبيعة الحال الفيسبوك ديالي باقي موريجيستري، خصني عاد ديكونيكتا. دخل الفيسبوك ديالي، عرفتي اول post محطوط في الفيسبوك، عرفتي ديك ختنا السطح شي حياتها كاملة وهي كتصور بال deux pièces. حتى دخلت انا للفيسبوك وحدايا داك البنت، عاد هي قررت تحيدهم، حيداتهم طرطق حيداتهم. عرفتي ومعها كندخل facebook.com كندير فحال هكا، حتى واحد اللقطة انا نسيت كاع البنت اللي حدايا، نسيت راني كنصاوب ليها فيسبوك. شي شوية ما نقول لها اسمحي لي اختي راه هادشي ما كنشوفوش كل نهار، اسمحي لي اختي واحد الدقيقة الله يخليك وانا معاك. عرفتي راه ما يمكنش، السيدة معريانه حداك، البنت اخوانيه جالسة حدايا، البنت مسكينه جات عندي حيت كنبان ليها مسكين دري ظريف درويش جالس بوحدو. واش غتقول لي دابا؟ اشنو غتجوستيفي لها؟ المشكلة ماشي هنا، المشكلة هو انني فاش ديك ال post بحال هكا بغيت زعما نسكرولي لتحت، زعما نهرب ندوز هكا شي حاجة ثقافيه، شي هل تعلم شي لعيبة بحال هكا، بقيت كنسكرولي بحال هكا boobies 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 boobies. واحد اللقطة وانا نخرج من فيسبوك، قلت لها واش ما بالكش نصاوب لك شي تويتر زعما ولا شي حاجه، نصاوب لك MSN، نصاوب لك شي chaîne يوتيوب احسن لك من فيسبوك. مسكينه هذيك السيدة عرفتي ناضت قالت لي صافي اخويا راه ما بقيتش باغا فيسبوك. والاسطوره راه كتقول ديك البنت لحد الان راه مازال ما عندهاش فيسبوك، راه مسكينه راه كيصحاب ليها راه فيسبوك داكشي اللي فيه. راه كنقول لكم راه بحال هادشي راه كنعيشو كل نهار اصاحبي، راه ماشي logique. نبغي نعيش نهار عادي زعما نهار ما فيه والو، نهار نبقى غير جالس فيه بحال هكا، ولكن بقى انا كل نهار كنعيش الزمره بحال هكا. قويت قويت. l'histoire الرابعة سيداتي وسادتي، بطبيعة الحال ما غاديش نخرجوا على l'internat. في l'internat او في ال cité بطبيعة الحال كيكون عندكم also واحد ال resto اقتصادي جدا، resto ديال الطلبة، تقدر تاكل غوبا بشي 30 ريال. خصك تخيل ديك الماكلة ديال درهم ونص كيفاش كانت دايرة. هذا راه فيديو بوحدي شو هذا. Anyway، ديك الماكلة تتكون من دانون او فرماجه ولحم ولا حوت ولا شي حاجة وخضره ولا فريت ولا شي لعبه بحال هكا، المهم شي حاجة بحال هكا. دابا انت تخيلتي شي حاجة في شكل، ولكن اجي نوريك انا داك الشيء اللي كان كتحط كيفاش داير. الخضرة راه كتحط كاع ما مقطعاش، الخضرة راه كيما نفهمش انا بقوة ما كيخلصوهمش مزيان ما كيقطعوهاش، كيلوحوها كطيب وكيرميوها لك تما. شي واحد خيزو عمرني شفت واحد خيزو مضروب في الحيط وعاد عاطينها لك. المرقه كيعطيوها لك اكثر من الماكله، la piscine ديال المرقه، وكيلوح لك فيه واحد قطعه لحم ومالي قط كتعطيني طريف د اللحم صغير، عطينا اللحم اصاحبي قدر لينا اللحم. وديك اللحم ولا كيبغي يتمضغ ما كيبغي يتمضغ ما كيبغي يتسرط، ما فيه ما داق، كان هي ما عطاوهناش. وانت بطبيعة الحال فاش كتولي كتاكل كل نهار كل نهار كل نهار في l'internat كتضيع لك حاسه التذوق، كتولي عندك كي الحوت كي الطاجين كي الزمر، كلشي مذاق واحد. حتى لواحد النهار سيداتي وسادتي مشينا نتغداو. بطبيعة الحال انا واحد الانسان يلاه فايق من النعاس، مع كنفيق من النعاس كنمشي نتغدى. فقت من النعاس عرفتي غادي ببيجامه ديالي بصندالتي بالعماش ديالي بشعري ما عرفوش كي داير واش هكا ولا هكا. مشيت هز التيكيه. الوالدية ديالي، عطيتهم ديك القزديره. كانت الكفتة داك النهار، دار لي واحد اربعة ديال الكورات ديال الكفته، شي نص يطرو ديال المرقه، ومشيت جلست في الطبيله ديالي. دابا ديك ال resto كيكون فيه اصلا واحد ال heat في شكل، مع كيكونوا دراري صحاب مجموعين وداك الشيء وكليكات، تبقى تسمع صداع بزاف. داك الصداع بزاف ماشي صداع، ناس كيهضروا مع بعضياتهم، كاين اللي كيضحك، كاين اللي كيغوات، كاين. donc انت فاش كتكون كتاكل كتسمع غير الصداع، وداك الجو انا ولفتو. حطيت ال plat ديالي وجلست كناكل. كليت، نعم سيدي، كليت ديك الكفته، شربت داك المرقه. المرقه ما كتكالش، كتشرب. كليت داك البطاطا مضروبة مع الحيط، كليت، ساليت، الحمد لله. عاد طلعت وجهي على ديك الطبسيله، عاد درت بحال هكا. فاش طلعت وجهي اكتشفت واحد القضية في شكل، اكتشفت بانه الاخوان، ديك الناس كاملين اللي كانوا جالسين تما، كاملين كانوا كيغوتوا، كانوا vraiment كيغوتوا حيتاش ديك الكفتة كانت خانزه. وتخيل معايا الاخوان، الماكلة vraiment كانت vraiment خانزه ديك الكفته، عرفتي؟ كلشي محيح وكلشي كيقول لك هذه راه ماشي ماكله، هذا راه الصرف الصحي وكلشي. راه كنقول لك راه ما كاينش واحد زعما اللي كلا ولا عبدو ربه سالا الكفتة سالاها، وكلشي كيشوف فيا وما فاهم والو. كلشي كيجي عندي كيقول لي خويا واش ما شميتي والو في هذه الماكلة هذه؟ هو دابا ما عندك ما تقول له ما شميتش، حمار. هاد النيف كامل وما شميتيش، حمار. ايوا واش غادير؟ جيت خارج بحال ما واقع والو. تما فوقاش ما يلاقيونا في الزنقة يقول لك راه هذاك اللي كياكل الماكلة ديال الطواليت. شي واحد ال cringe اصاحبي عشتو في حياتي، واحد المرض وواحد الزبل. anyway ماشي مشكل، دابا غادي ندوزو ال final story. اكتشفوا، نعم سيدي، واحد الثقب اللي كيتعتبر اكبر ثقب كاين على وجه الكره الارضيه. هذا الثقب هذا كاين في روسيا، ولكن انا اكتشفت واحد الثقب اللي ما كبر منه، وهذا الثقب هذا، نعم سيدي، هو الثقب اللي كيكون مورا الظهر، ها، وبالضبط فاش كتدخل الطواليت عند الناس. هذاك هو اكبر ثقب كيكون على وجه الكره الارضيه. راه ما يمكنش الاخوان تكون في الطواليت ديالك كدير واحد ما تيسر من البراز وكتطلق la chasse وكيمشي داك الشيء normal، كتمشي لعند الناس، عاد المعدة ديالك كتفكر بانها كانت كلات واحد خان زبنين في 2016، كتقلب عليك الكرش ديالك، ما فهمتش علاش. المهم الكرش ديالك كتروع، وانت بطبيعة الحال خصك تلبي نداء الطبيعه. كتسول الناس فين كاينه الطواليت، كيوريوك الطواليت فين كاينه، يعني راهم عارفين راك في الطواليت. كتدخل الطواليت، نعم سيدي، كتبقى كتعافر كتعافر كتعافر، كيخرج واحد الميكروفون بحال هذا زعما عادي normal، كتطلق la chasse عادي normal، ما كتبغيش تمشي. هذه اللي ماشي عادية وماشي normal. علاش بالضبط عند الناس؟ نقدر نديروها في دارنا ولا شي، ولكن علاش عند الناس؟ وكتبقى تسنى la chasse تعمر، والو ما كتمشيش. كتسنى la chasse عاوتاني تعمر، والو. الناس كيبقاو يسمعوا غير la chasse. عرفتي la chasse كتعاود اكثر من جوج المرات، عرف صافي ان الله والدحم. تقدر في ديك la chasse la chasse، عرفتي واحد الدمعة كتجي نازله لك بحال هكا، ما حامل راسك، كتقول يا ربي نتخشى انا بلاصة هاد اللعيبة اللي محطوطة هنايا ويديني الماء. كتبقى تقلب على شي طاسه ديال الماء من هنا، شي قرعه د الريحة حتى هي كتبقى ترش، كتقول ما ربانه، فهمتي؟ ما عرفتش زعما الدنيا والزمان. بقى كتخوي الصابون، كتقول لا على داك الشيء ويزلق ولا ما، كتولي كدير شي حوايج ديك الطواليت اصاحبي، راه ما يمكنش. هاد المرة وقعت لي اصاحبي وشوها، والله الا شي ساعة ونص وانا في الطواليت. كيف بالك شايف الصاد، وخوي عليها السطوله هاد الماء وخوي عليها الحماق. عرفتي فاش خرجت لقيت الناس تما جايبين لي الحليب والتمر، استقبلوني اصاحبي. دخلت لقيت الوالد ربى ال moustache كاع، عرفتي، وجلس في الطابله وكلشي كيقول لي على سلامتك على سلامتك. زبل لا زعما هادشي اللي كاين. كنتمنى هادشي يكون عجبكم. انا عارف انه يقدر يكون وقع لكم شي لاباس بحال هكا، mais bon au moins ديال الطواليت كتوقع بزاف فينا، ما كذبوش. هادشي اللي كان، تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. كنبغيكم بزاف.